احنا اللي وحده تطيعك ويقول انا اي انسان مع احترامي لقبيله مطير ولعائله مسلم البراك الكريمه، يقول اي انسان ما يسمع كلامي انا اهش عليه مسلم البراك. انت منو يا صعلوك اللي تهش مسلم البراك انه من قبيله عريقه؟ فصل الاخ احمد السعدون عزكم الله دائما يتطلع الى كرسي رئاسه، والناس تحسب انه يحلم في كرسي الرئاسه. هذا مو حلم، هذا كابوس، لان سيدك جاسم الخرافي موجود. سيدك اللي وقفت قدامه 7 سنوات تناديه سيد الرئيس، وراح تناديه ورحت طلعت لنا انت واللي وراك بلون برتغالي، تبي تبدل علم الكويت بلون برتغالي، واقسم بالله الانتخابات هذه راح تلبس وردي، راح يلبسونك وردي. من كثر ما هو حاقد، من كثر ما هو حاقد على جاسم الخرافي. وين اروح حق جاسم الخرافي؟ وين ما اروح الناس تبي. نجحت اعضاء الناس، نجحوا اعضاء اختاروا جاسم الخرافي رئيس. الناس تبي جاسم الخرافي، الاعضاء يبون جاسم الخرافي. لكن جاسم الخرافي يا جماعه اذا لبس البشت فهو لايق عليه، لانه ولد خرافي، انولد ولد خرافي وراح يموت ولد خرافي. انا ماني محسوب على جاسم الخرافي، واقسم بالله لما اواجهه في يوم من الايام، واقسم بالله اني ما قعدت ولا اعرفه ولا يعرفني. ولكن حالي من حال الناس. احنا انت يوم نجحت احمد السعدون كان بامكانك انك تختار لك موضوع تتكلم فيه، لكن احمد السعدون اختار انه يكون ند حق سيده جاسم الخرافي. جاسم الخرافي لانه يترفع عن هالنوعيات من الناس، قام احمد السعدون لانه ولده عزوز مشتهي تصير عنده شركه اتصالات. منين